كحة ناشفة، أي بدون أي إفرازات. شنو السبب؟ ممكن يكون، أنا أقول لكم إياه. خلي هذا القلب أحمر، خلي يستفادون أهل الكحة، وسوي اكسبلور لأبو النحة والكحة. وأنا أقول لكم أخواني، كثير من الناس عندهم جيوب أنفية وتصير عندهم الإفرازات ترجع لي ورا، تسوي الهيجان مال الكحة. جوز ما يعرف أنه عنده جيوب أنفية، بس هسه يلا عرفها. زين، وخصوصا بالليل، الكحة بالليل رقم واحد. رقم اثنين، التحسس للجو. هواي بالسويد أو في الدول الأوروبية جسمهم متعود على الحر وال50 درجة. من جاب أوروبا بداية تغيير الجو يقوم يسوي عنده النحة والكحة. هاي نوع من الحساسية اللي ما كانت عنده بالجو الحار. هذه الأشياء زائدا يا ستار الإصابة بالأمراض الالتهابات مع فيروسية وبكتيرية. بس الكبار العمر جوز هذه الكحة مالتك، خصوصا 50 سنة وفوق، انه بداية في ضعف في عضلة القلب، بتسوي كحة ناشفة. خصوصا اللي هو عنده سكر وضغط وكرش عنده، هذا تعلموها انتم. وابو المدخن اللي يدخن هذا، المفروض هاي الكحة اللي دي كحكحة هذه المفروض يترك التدخين هو، بس اذا كحة مزمنة لازم يتشيك بأشعة. كلكم مرضى ووديها وانقذ بشر، والقلب احمر. روح.